السلام عليكم. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا داكشي اللي كنا بدينا في الفيديو الاول في الميكرو ايكونومي. الفيديو الاول كنا درنا غير بريزونطاسيون اون جينيرال ولا انتروداكسيون اون جينيرال. دابا غادي نحاولوا نديفلوبي شويه في الكور ديالنا باش نحاولوا نفهموا الكونتكست اللي جات في الميكرو ايكونومي ديال الاس 2 اللي سانتيريس بالبروديكتور اي بلي مارشي. اول حاجه قبل ما كنبداو اللي كيخصكم تعرفوا هو بالنسبه للميكرو ايكونومي فهي كدرس الكومبورتمون انديفيدو، يعني كدرس لنا كيفاش لانديفيدو كيتصرف. ملي كنقول لانديفيدو فانا كندوي على جوج الاشخاص بيان سور، فانا كندوي على الكونسوماتور اي بروديكتور. دونك كون بريفياسيون كونسوماتور والبروديكتور. بيان سور هاد الكونسوماتور اللي هو الدور ديالو غير هو الكونسوماسيون، يعني غير يكونسومي، والبروديكتور الدور ديالو هو البرودكسيون، يعني هذا كيكونسومي هذا كيبرودوي. طبيعة الحال الكونسوماتور اشنو غادي يكونسومي؟ غادي يكونسومي واحد لو بيان اكس، اللي هاد لو بيان اكس خاص يكون هذا هو اللي ديجا نتجو ليه. دونك هذا كيكونسومي واحد البيان اللي كان هذا هو اللي دار ليه البرودكسيون. الباساسيون ما بين الاس 1 والاس 2، دونك في الاس 1 الاغلبيه كانوا قراو غير على الكونسوماتور وشافوا كيفاش كيكونسومي. الباساسيون فيغ الاس 2 خصنا نشوفوا البروديكتور كيفاش كيبرودوي لنا هاد لو بيان، و باش نجمعوا بيناتهم بجوج، يعني هذا باش يكونسومي هذا البيان وهذا باش يبرودوي هذا لو بيان. دونك بمعنى اخر الكونسوماتور راه هو اللي كيدير لاشا، يعني هو اللي كيشري واحد لو بيان باش يكونسومي. البروديكتور هو اللي كيدير الفونت. الفونت لاش لداك لو بيان اكس. هاد لو بيان اكس باش هذا يشري ولا باش هذا يبيعو خاصو يكون في واحد البلاصه اللي خصهم يتلاقاو فيها اللي كتسمى المارشي. دونك هذا هو الباساسيون اللي عندنا حنا. بالنسبه لينا بالنسبه للميكرو ايكونومي تاع الاس 2 غادي نحاولوا نخدموا غير على هذا الفاس، يعني غادي نحاولوا نشوفوا غير البروديكتور كيفاش كيبرودوي وكيفاش كيحط السلعه ديالو في المارشي، بحكم ان الكونسوماتور راه ديجا شفناها في الاس 1. الوغ باش نكملوا على الكور ديالنا كيخصكم تعرفوا بان البروديكتور لوبجيكتيف الرئيسي ديالو اشنا هو الماكسيميزاسيون دي بروفي. دونك هذه اللي بعض الطلبه غادي يعقلوا عليها اللي كتسمى بي، اللي كانت في الماده 3.14. بالنسبه لينا حنا في الميكرو ايكونومي هاد بي شكون هي البروفي، يعني هو الربح. دونك لوبجيكتيف تاع البروديكتور هو الماكسيميزاسيون دو بروفي. كقاعده شنو هو البروفي؟ البروفي هو لا روسيت توتال موان لو كو توتال. غنحاولوا نديطايو بحاجه بحاجه. اشنا هي لا روسيت توتال؟ كقاعده لا روسيت توتال بيان سور هي البري فوا الكونتيتي. مثال بعت 100 ايترو مثلا ديال الحليب. هاد 100 ايترو مثلا غادي نبيعها ب10 دراهم لترو. الوغ شحال هي لا روسيت توتال ديالي؟ دونك لا روسيت توتال راه هي مجموع تاع المداخيل، مجموع تاع المداخل. دونك هادي ماشي الربح راه هو البروفيت. دونك لا روسيت توتال هي مجموع المداخل وهي الشيفر دافير، يعني بمعنى اخر هو لا سوم ديال لي فونت. دونك هي لا سوم تاع لي فونت. كيفاش لا سوم ديال لي فونت؟ دونك شوف معايا هنا قلنا مثلا بعنا 100 ايترو، بغينا نبيعو 100 ايترو بثمن 10 دراهم لترو. دونك شحال غندخلو ديال الفلوس من بعد ما غنبيعو هاد 100 ايترو؟ دونك غادي ندير 10 دراهم فوا 100 اللي بيان سور غادي تعطينا 1000 درهم. دونك هاد 1000 درهم شكون هي؟ راه هي لا روسيت توتال. حاجه اخرى، هاد 1000 درهم اللي دخلت راه دخلتها ابارتيغ من بعد ما بعت واحد 100 ايترو ديال الحليب. هاد 100 ايترو بشحال مقيومه عليا؟ داكشي باش مقيومه عليا د 100 ايترو راه هي اللي كتسمى لو كو توتال. شنو هو لو كو توتال؟ لو كو توتال بطبيعه الحال هو التكلفه اجماليه، يعني هاد 100 ايترو شحال خلصت فيها ديال الخدامه، شحال خلصت ديال لي ماشين، شحال ديال الكرا، شحال ديال الماء الضوء. دونك هي التكلفه الاجماليه. دونك بالنسبه للبروديكتور قلنا لوبجيكتيف ديالو هو انه يماكسيميزي من لو بروفي، يعني بغى يطلع الربح ديالو. ولكن باش يطلع الربح خاص هنا تكون عندنا واحد المعادله، بحال مثلا كنقولوا ا كتساوي بي. دونك الا طلعنا الا بغينا نطلعوا من ا خصنا نطلعوا من بي، ولكن حنا في الحاله عندنا ا كتساوي مثلا بي زائد سي. الا بغينا نطلعوا من ا اشنو غادي نديرو؟ في الميكرو ايكونومي ماشي غنطلعوا من الغوسيت توتال نطلعوا من الكو توتال، نو.
خاصنا نطلعو من الغوسيط توتال ونقصو من الكو توتال. ملي كنقول بغينا نطلعو من الغوسيط توتال دونك نرجع لوبجيكتيف ديالنا قلنا هو الماكسيميزو لو بروفي. باش نماكسيميزو البروفي يعني خصني نطلع من الخارج. نكملوا في هذا المثال ديالي اللي كنت كنشرح هنايا اللي قلنا اننا بعنا 100 اطرو ديال الحليب 10 دراهم لترو. دونك لا غوسيط توتال كانت عندي هي 1000 درهم. هاد 100 اطرو بشحال نقيمو عليا؟ مثلا نقيمو عليا ب 800 درهم. الوغ لو بروفيل ديالي شنو هو 1000 درهم ناقص 800 درهم. دونك الربح ديالي هو 200 درهم. الوغ المرحله الاولى فانا ربحت 200 درهم. ما كرهتش المره الجايه مثلا الربح كثر، نربح مثلا 400 درهم اولا نربح 600 درهم. كيفاش غادي ندير؟ هنايا قلنا خاصني نطلع من الغوسيط توتال نقص من الكو توتال. كيفاش غادي ندير لها؟ دونك لاحظوا معايا. دونك نكملوا هنايا. الوغ بروميير ايطاب بشحال بعنا ب 10 دراهم ونتجنا 100. دونك هذه هي لا غوسيط توتال ناقص هاد 100 اطرو اللي بعنا بشحال تقام لينا ب 800 درهم. دونك عطاتنا الربح ديال 200 درهم. المرحله الثانيه باش نطلع من هاد 200 درهم بغيت الربح اكثر شنو نحاول نطلع من الغوسيط توتال. الو الا بعت ب 10 درهم خاصني هاد المره مثلا نبيع ب 11 درهم فوا. هنايا شحال من اطرو بعت 100 اطرو. هاد المره خصني نبيع 200 اطرو مثلا. شوفوا ما تنشرطوش مثلا الا درنا 11 فوا 200 درنا 11 فوا 200 غادي تعطينا مثلا 2200 ناقص. دونك ها هو المرحله الاولى هو طلعنا من الغوسيط توتال. كيفاش طلعنا من الغوسيط توتال؟ يعني طلعنا من البري وطلعنا من الكونتيتي. المرحله الثانيه هاد 800 شنو هي التكلفه الاجماليه. خاصني نحاول ما امكن نقص من هاد 800. يعني الى المرحله الاولى 100 اطرو كلفتني 800 درهم. في اللوجيك مثلا راه 200 اطرو غتكلفني 1600 درهم. نحاول انا ما تكلفنيش 1600 درهم بحكم انني خديت التجربه تاع 100 اطرو الاولى. غنحاول ما امكن مينيميزي لو كو ديالي، نحاول مينيميزي ولا نخفض من التكلفه اللي غتقام عليا بها 100 اخرى. دونك غتقام عليا مثلا غير ب 1000 درهم في بلاصه 1600 غير 1000 درهم. الوغ لو كو توتال في هذه الحاله هو 1000 درهم. دونك الا درنا 2200 ناقص 1000 شحال غتعطينا 1200. الوغ شوف المرحله الاولى شحال كان عندي البروفي هو 200 درهم من انتجت غير 100 اطرو بثمن ديال 10 دراهم. دابا لا البروفي ديالي هو 1200. علاش؟ حيت طلعت من الغوسيط توتال ونقصت من الكو توتال. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، هي هذه المعادله نحاولوا نديطايو بحاجه بحاجه. دونك المعادله الرئيسيه ديالنا بالنسبه للبروديكتور هو انه يماكسيميزي قلنا لو بروفي. والبروفي اشنا هو؟ دونك يماكسيميزي البروفي، والبروفي في طبيعه الحال كيساوي لنا الغوسيط توتال موان لو كو توتال. دونك قلنا دونك البروفي ديالنا هو الغوسيط توتال موان لو كو توتال. بالنسبه للبروديكتور لوبجيكتيف ديالو هو يماكسيميزي البروفي، يعني يطلع من هذا البروفي. باش يطلع من هذا البروفي خاصو يطلع من الغوسيط توتال وينقص من الكو توتال. يعني الماكسيميزاسيون دو بروفي بمعنى اخر شنو كتعني؟ راه في الحقيقه كتعني لا ماكسيميزاسيون ديالاش ديال ليكار، يعني الفرق اونتر شكون اونتر الغوسيط توتال اي لو كو توتال. يعني ملي كنقول ماكسيميزي البروفي يعني خصك تماكسيميزي الفرق ما بين، يعني كل ما كان الغوسيط توتال كبير كل ما الكو توتال خاصو يكون صغير. دابا غادي نحاولوا نديطايو بحاجه بحاجه. بالنسبه للغوسيط توتال قلنا شناهي هي البري فوا الكونتيتي. دونك ملي كنقول خصني نطلع الغوسيط توتال بمعنى اخر راه خصني نطلع من البري ونحاول ايضا نطلع من الكونتيتي باش نكون رابح. ولكن هنايا غادي نطيحوا في بعض المسائل اللي خاص البروديكتور يرد لهم البال. يعني مثلا ملي كنقولوا اننا خاصنا نطلعوا البري، راه ماشي غير اجي وطلع البري في واحد المارشي ولا دير واحد البرودوي، يعني خاصك تاخذ اون كونسيديراسيون بعين الاعتبار بزاف ديال الامور اللي اهمهم. نشوفوا مثلا الا بغينا نطلعوا من الكونتيتي خاصني نشوف واش عندي مثلا لا تكنولوجي ديالاش لا تكنولوجي دو برودكسيون. يعني عندي 10 ديال لي ماشي مثلا، هذه في التمرين الاول اللي شفنا ولا في اللوكال الاول 10 تاع لي ماشي قدرت ننتج بهم مثلا 100 اطرو ديال الحليب. في الحقيقه انا مابقيتش باغي ننتج 100 وليت باغي ننتج 200
الا بغيت ننتج 200 ايترو واش غادي نستعمل نفس هاد 10 لي ماشين؟ بطبيعه الحال لا، خصني او موان 20 ماشين اولا 15. يعني واش عندي لي ماشين ولا لا؟ لا تكنولوجي برودكسيون فهي اللي كنسميوها مثلا لا تكنولوجي برودكسيون، يعني نقدروا نعتبروه هو واش عندنا دي ماشين مؤهلين باش انني نقدر ننتج مثلا واحد 200 ايترو في واحد الظرف واجز. واش هاد 100 ماشين اللي خدمت بهم هنايا واش الا خدمتهم باش ننتج 20 ايترو؟ راه بيان سور ما غاديش نخدمهم في نفس الوقت، دونك غادي نحتاج وقت اكثر. حاجه اخرى من غير لا تكنولوجي دو برودكسيون اللي بيان سور اول حاجه كنقصدوا بها لي ماشين، راه ايضا غادي نهضر على حاجه اخرى اللي هما لي طرافايور مثلا، يعني الخدامه. حيت كيف ما كنعرفوا ان باش تنتج واحد السلعه كتحتاج دي فاكتور دو برودكسيون. شنو هما لي فاكتور دو برودكسيون؟ هما جوج الحوايج، هما طرافاي الكابيتال. في الميكرو ايكونومي الكابيتال طرافاي كنرمزوا ليه ال والكابيتال كنرمزوا ليه ك. مني كنقول ال فانا كنقصد بهم الخدامه، مني كنقول الكابيتال فانا كنقصد بهم لي ماشين طبيعه الحال. دونك باش انت تهز من لا كونتيتي واش عندك اصلا لي ماشين؟ دونك هاد لا كيسيون كيخصك ضروري ترد للبال كوميتون ان برودكتور. حاجه اخرى، الا بغيتي دابا تطلع من البري، بيان سور البري ماشي غير اجي وطلع منه، وانما خاصك تراعي لواحد الحاجه مهمه اللي هي اللي كتسمى لو دوغري دو كونكورونس. لو دوغري دو كونكورونس يعني المنافسه. حنت واحد البرودوي انت كنتي في الاول كتبيعو ب 10 دراهم، شويه وليتي باغي تبيعو ب 11 درهم. لي كونكورون ديالك الا شافو انت طلعت حداهم هما غيمشيو يديروا غير 9 دراهم فاصله 5. يعني راه الناس غادي يمشيو يشريو من عندهم، ما غاديش يشريو من عندك نتايا حيت انت طلعتي البري. واخا تقول لهم ديك القضيه ديال الكاليتي انسي دو سويت، ولكن الناس في الاغلبيه اول حاجه كيحطوا بها الاعتبار الا بغاو يشريو شي برودوي هو البري. هذيك مرحله اولى. دونك حنا دوينا ان هذا البروديكتور الا بغى يطلع من الغوسي توتال راه بمعنى اخر خصو يطلع من البري ويطلع من الكونتيتي، ولكن الا بغى يطلع من الكونتيتي خاصو يشوف لا تكنولوجي دو برودكسيون، يعني واش عنده لي ماشين اللي غادي يقدروا يساعدوه باش انه يطلع ديك لا برودكسيون ديالو. ملي كنقولوا بغى يطلع البري خاصو يرد البال لا كونكورونس، يعني راه هنايا غادي نطيحوه بزاف ديال المشاكل وغادي نلقاو بان البري ماشي انت اللي كتحكم فيه، وانما عوامل اخرى كتحكم فيه، اولهم هي لا كونكورونس. دونك اون بريف كريزومي لهادشي اللي قلنا، ماكسيميزاسيون دو بروفيل اللي بيان سور هو لوبجيكتيف ديال اي اونتربرونور اي برودكتور. شنو هو l'objectif ديالو؟ قلنا هو الماكسيميزاسيون دو بروفي. بمعنى اخر une telle entreprise désire donc produire la quantité qui maximise l'écart entre la recette totale et le coût total. يعني راه ملي كنقولوا ماكسيميزاسيون دو بروفي راه في الحقيقه ما كنقولوش غير ماكسيميزاسيون دو بروفي، وانما راه كنقولوا خاصنا ماكسيميزيو ليكار اونتر لا recette توتال اي لو كو توتال، يعني نطلع من المبيعات والتكلفه باش تقاموا عليها هذوك المبيعات خاصها تكون شويه اقل. اذا امر ثاني اللي خصنا نكونوا عارفينه ملي كنهضروا على لونتربريز كي ماكسيميز سون بروفي، عرفنا بان البروفي بيان سور هو لا روسيت توتال موان لو كو توتال. وشفنا ان لا روسيت توتال ديبون لي كونتيتي فوندو دو بري دو فونت. دونك هادشي اللي قلنا لا روسيت توتال راه هو البري فور الكونتيتي. حاجه اخرى لو كو توتال هو لي بري دي فاكتور دو برودكسيون اي لا كونتيتي برودوي. يعني الا نتجتي مثلا واحد لا كونتيتي معينه، هذيك لا كونتيتي راه تقامت عليك بمجموعه ديال المصاريف، يعني خلصتي الخدامه، خلصتي لي ماشين، شريتي السلعه، شريتي المواد الاوليه. دونك هذوك هما لي كو توتال. لي فاريبل دو ديسيزيون، يعني هاد البروديكتور الا بغى يديسيدي باش انه يطلع من الغوسي توتال ونقص من الكو توتال خاصو ياخذ بعين الاعتبار جوج الحوايج. الحاجه الاولى لا تكنولوجي دو برودكسيون، يعني كي ليميت سون شوا دو كونتيتي برودوي. بغيتي تنتج 200 خاصك ترد البال واش عندك لي ماشين مؤهلين باش ينتجوا لك 200 اطرو مثلا ديال الحليب، هذا غير مثال. الحاجه الاخرى هي لا دوغري دو كونكورونس، يعني سور لو مارشي بغيتي تطلع من البري خاصك ترد البال راه كاينه لا كونكورونس اللي هي ما غاديش تخليك دير البري اللي بغيتي. دونك في لا فيديو الثانيه ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا برينسيپ تاع لو كو مارجينال ونبداو لي زيكزارسيس ديال لي مارشي برودكسيون.